بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم، معكم toujours توتا astuces في des astuces ديما جدد، في معلومات ديما جدد. تبعونا، ما تنسوش j'aime و abonner، هادو لازم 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 باين يلحقكم ديما جديد تاع توتا. ان شاء الله تكونوا بخير، صحتكم مليحه، اهليه مليحه، كل حاجة في حياتكم مسقمه ومليحه. اليوم جيت لكم طريقه ادخار سهلة بزاف واجتماعية تعاونيه، الناس كامل تشارك فيها وشابه بالبزاف، واللي عمره ما ادخر بهذه الطريقة غادي يدخر ومبلغ محترم وتقدروا ديروا به اي حاجة باغيينها. كاين اللي باغي يدسهم هكا comme sécurité، كاين باغي يحل مشروع، كاين باغي يزيد في داره، كاين باغي يتزوج، كاين كل واحد فينا عنده هدف. المهم كما اتفقنا، من نبغوا نديروا ادخار لازم نديروا له هدف. عندي حاجة باغي ندير مشروع لا يملاه دراهمه، باغي نشري مانيش عارفه فريجيدار، باغي نغير صالون، باغي نبني سكنه، باغي toujours دير هدف، حاجة باش توصل لها، parce que ما ديرش هدف ما غاديش تتحفز وتشوفها هذيك الحاجة خليها قدام عينيك، باغي نوصل لها، نشوفها الصباح ونشوفها العشية نشوفها في كل وقت باش نوصل لهذيك الحاجة، نجتهد عليها باش نوصل لها. نبدو على بركة الله. l'astuce تاع اليوم هي طريقه مصرية شفتها في الافلام، شفتها في المسلسلات، وما كنتش الاولى ما كنتش متيقنه منها 100% حتى اللي جربتها. هذه عامين جربناها، العام اللي فات وهذا العام تاني رانا مجربينها والحمد لله. هذه الطريقة لازم لها اشخاص، ماشي واحد ماشي زوج ماشي ثلاثة، مجموعة من الاشخاص، soit 4 soit 8 soit 6 soit 12، هي اقصى حد 12 على حساب شهور السنة باش نقدروا ندوروا العام. حنا الطريقة الاولى استعملناها، الادخار بدا ب500,000 لكل واحد فينا، كنا 7 تاع الاشخاص، وناس اختاروا الناس اللي يكونوا موثوقين، ناس محترمه اللي توفي بالدين، parce que هذا غادي يولي كي الدين، مادامك ديت على الناس لازم انت تاني تمد. خلينا من هذوك الناس اللي يتبهلوا ويزعقوا، خيروا ناس زعما عندكم ثقة فيهم، ما يخدلوكمش في نص العام يقولك ما عنديش دراهم جاوني دورو، لا عندك اللي عندك. هذه الطريقة لازم تلتزموا بها، الا التزمتوا بها OK، بحد ما يزعف من حد وحد ما يخسر حد. لا تعرفوا باللي ناس ما غاديش يكونوا ملتزمين، c'est pas la peine والله. والحمد لله انا الناس اللي راني نتعامل معاهم الحمد لله، من يجوا الشهر نروحوا عند قائد ال groupe ونحطوا له ذاك المكتوب وهو يمده للشخص المناسب اللي يكون الشهر تاعه. نبدو على بركة الله. نبدو par exemple هنا عندنا الطريقة، عندنا هنا الاشخاص، par exemple هنا درت توتا، درت فاطمة، هادو غير اسماء حطيتهم، احمد، خالد، سامية، امينه، ساره، رانيا، خديجة، اكرام، كوثر، سامي. هنا درت غير اسماء، هذا درت اسمي انا الاولى، هو ماشي اسمي الحقيقي ولا اسم يعيطوا لي به، توتا. وهنا عندنا شهورة janvier، février، mars، avril، mai، juin، juillet، août، septembre، octobre، novembre، décembre، janvier. كما قلت لكم انا الاولى l'astuce اللي بدينا بها كتجربة كانت 500,000، جاتنا 7 شهور جاتنا 350، 3,500,000 مليحة. كان عندي حاجة من عطاوها لي رحت ريقليت هذيك الحاجة tout de suite، ونشكرهم ونشكر نفسي اللي كان عندي القوة باش درتها، وكانت تجربه ناجحة بزاف. donc هاد الخطرة درنا تاع عام، وعندنا جدول خاص عند القائده، ماشي انا القائده الحق تاع ربي، كاينه طفله هي راهي تلايم علينا كل شهر، نعطوها داك المبلغ وتعطيها الشخص المناسب اللي يكون حقه في داك الشهر. المهم قلنا هادو الاشخاص اللي غادي نتعاملوا كاع العام، وهادو الشهور. مثلا في شهر جانفي، هذا شهر جانفي حطينا كاع مليون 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 عند القائده. القائده par exemple نديرو توته في هذا، نبدا بروحي في اول شهر. OK par exemple انا راني ديت اول. جمعيه، هما يعيطوا لها بالمصريه جمعيه، احنا في الجزائر مش عارفه سموها كيما تبغوا. المهم نقولوا الحصاله الاولى رانا ديتها توته، حطينا كاع مليون مليون وداتها هذه توته نهار الاول، الشهر الاول في شهر جونفي. اخلص نعاودو من يجي دور الشهر، شهر فيفريي par exemple، رانا كاع حطينا مليون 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 مليون، تديها فاطمة 12 مليون. voilà نعاودو الشهر الثالث تديها هذه، يديها احمد 12 مليون. نهار الشهر الرابع كذلك par exemple كاع نحطو مليون مليون مليون، يديها خالد. راك تخدم راك ديك راك ديك، ومن يجي شهر تعطيهم مليون، وكيما هكا وهي الدور يديها خالد. الشهر par exemple تاني شهر ماي كاع نلايبو مليون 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 مليون، يديها هذا شكون؟ تديها سامية. هكا في كل شهر par exemple تاني شهر جوان كذلك نلايمو كاع مليون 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 وتديه امينه، حتى نكملو كاع في الاخر العام غادي كاع تكون عندنا 12 مليون 12 مليون 12 مليون ادخار. خاطش حنا ما نقدوش نلمو دراهم des fois والله نلموهم ونجبدوهم نديرو بها، بصح ملي تكون عندك 12 مليون تدي في شهر واحد par exemple انا ديت في شهر جونفي ديت 12 مليون 12 مليون، انا غير نخرج par exemple باغي نبدل عندي فريجيدار خاسر ما راهش مليح وما راهش عاجبني، نروح نشري ثلاجه تبقى لي مكتوب منها ندخره ولا ندسه ولا مانيش عارفه، ولا نبدا مشروع صغير، ولا par exemple احمد بيدير مشروع تجارة الكترونية، راه عنده ديك 12 مليون راه يقلع بيها يشري سلعه يسبونسوريزي الاعلانات هذه، يشري تليفون الشباب باش يصور به وكلش ويبدا المشروع تاعه. par exemple اكرام عندها مشروع تاع كاطو، تشري شوية matériel، تشري pétrin، تشري ديك، تشري فرينه، تشري الصوالح اللي تحتاجهم في الحلويات وهادو، وتبدا المشروع تاعك. كل واحد فينا par exemple بنت تجهز، ساره راها تجهز 12 مليون par exemple تشريها مانيش عارفه سلسلة شابه ولا تشريها جهاز، ولا هي من الاحسن تشريها ادخار، تشري حاجة ذهب. انا دوك je suis contre هذاك الشرامط هذوك والله ما ينفعوا، ما عندهم حتى علاقة بالحياة الانسان، مانيش عارفه على دايرينهم داك الدوزان. هي normalement العروسة تدي شي تحتاج، والعروسه تدي الحاجات اللي يفيدوها، هذاك مانيش عارفه دوك البشامق وهذوك مانيش عارفه صوالح الحمام وصوالح وبروتوكولات ما عندهم حتى قيمة. en plus يدو الدراهم بزاف ويضيعوا الوقت وصحة بنادم باطل والله. غير تفيشو صايم بعدا والله ما يستعملوهم، تستعملهم شهر شهرين بعدا ترميهم ولا تمدهم ولا يقعدوا في الخزانة حتى تيتبهدلوا. المهم هذه الطريقة لا عجبتكم قولوا لي نزيد لكم طريقه واحدة اخرى تاني راها عجبتني. وفي اخر الفيديو نقول لكم حاولوا على صحتكم، حاولوا على دراهمكم، والله الا الدراهم المهمة، دراهم من يكونوا عندك متسوسين يكونوا جيش، والله بعد الله يكونوا جيش ليك، هما اللي يوقفوا معك. عندك رب العالمين اكيد غادي يوقف كاع مع عباده، mais رانا في وقت والله العظيم ما يكونش في ضيق، ما يكونش عندك دراهم وما عندكش باش توقف روحك، ما كاش اللي يشوف فيك صراحة، ما كان لاه نكذبوا على بعضنا بعض. بصح من يكون عندك ضيق ويكونوا عندك دراهم ترفد روحك بروحك مهما كان، حتى من تمرض باش تداوي لقلك دراهم. كاين اللي يقول لك لا دراهم ما يجيبوش الصحة، c'est vrai ما يجيبوش الصحة، بصح تروح احسن مستشفى تعالج فيه، احسن ادوية تديها، احسن اكل. تاني الاكل الصحي، انسان مريض اللي قلة ياكل غاية يكون عنده. بزاف الصوالح والله. قادر تشري l'auto، قادر تشري سكنه، قادر تبدل حياتك، قادر في خاطر تفواياجي. اسيدي كاع ما دخرتهم، روح voyager، معليش، عيش حياتك وكل دراهم، c'est pas un problème. المهم، في اخر فيديو نقول لكم تهلاو في روحكم، ما تنسوني j'aime و abonner، فرحوني كيما راني نجيب لكم حاجات شابين. جيبوا لي tenez غير abonner، c'est gratuit، والله ما غادي تخلصوا فيها حاجه. Merci bien pour tout le monde، ومرحبا بكم، وراني نتشرف باي حاجة تجي من عندكم. السلام عليكم. ما ننساش، اللي عندهم كاش طرق شابين يقترحوهم عليا، واللي عندهم انتقادات يقولوهم لي، لكن باحترام، c'est pas la peine نجرحوا بعضنا بعض. والله واحد مرة قادر حد يقول له كلام ماشي شباب، نقولوا غير كلام. اصلا في الدين تاعنا قولوا للناس حسنا، يعني الكلام الطيب هو امر قراني، يعني جاي من عند رب العالمين. على ما نقولوش كلام مش طيب بعضنا بعض، on n'est pas obligé باش نقولوا بعضنا بعض كلام سيء ولا des commentaires négatifs. نقولوا لبعضنا بعض حاجة طيبه، نفرحوا بعضنا. في ديننا كاين حتى الابتسامه، ربي دارلها قيمة وقال ودارها صدقه. طاش معنى الصدقه؟ يعني انسان غير تبسم في وجهه راك تصدقت عليه وراك ديت اجر على ذاك الانسان. تخيل لو كان هذاك الانسان راه مريض ولا زعفان ولا، وتتبسم له في وجهه، على الاقل غير طلع له شوية moral، يحس بالراحه. بركانا ما نعفسوا على بعضنا بعض، والله c'est grave. المهم نقول لكم مع السلامه، تهلاو لي في روحكم، bye bye.